رب السماوات
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون ما شاء الله لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ما شاء الله ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا ما شاء الله إنا أنذرناكم عذابا قريبا ما شاء الله يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر ما شاء الله يا ليتني كنت ترابا ما شاء الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سبحان الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ما شاء الله إياك نعبد وإياك نستعين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ما شاء الله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ما شاء الله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما شاء صدق الله الله